السلام عليكم. من بعد الدرس اللي شفنا ديال الالين والاكسبونونسيال غادي نشرحو ان شاء الله دابا في التمارين وفي التصحيح ديال لي باك. غنشوفو اليوم واحد التمرين ديال الالين. شوفوا معايا هنا راه الا شفتو راه سي ان بروبليم، يعني واحد المساله كتبتها بالفرنسي وكتبتها بالعربيه باش الناس ديال البيو كيتبعوا معنا وصحاب البروغرام ماروكان اللي باقي كيقراو بالعربيه تما يتبعوا معنا. دونك غنحاول نخليها واحد شويه باش اللي بغى يدير سكرين ولا بغى يصورها ولا بغى يدير بوز لا فيديو من بعد يكتب لينونسي، ومن بعد ان شاء الله نشرعوا في التصحيح. على بركه الله غادي نشوفوا اول سؤال. كالكولي جي بريم دو اكس كالكو سوا اكس كتنتمي للمجال 0 بلس لانفيني، هي بالعربيه هي فرونسي دونك لا ميم شوز. دونك اول حاجه قبل ما نديرو جي بريم خصنا نبينوها قابله للاشتقاق اولا جي ديريفابل في هذا الانترفال. باش نبينو انها ديريفابل في 0 بلس لانفيني on sait اولا نعلم ان la fonction x qui est associée ln de x كيفاش دايره elle est dérivable en 0 plus l'infini حيت اولا sur 0 plus l'infini. علاش؟ لانه هو مجموع التعريف ديالها sur 0 plus l'infini. وكذلك هاد la fonction x sur 1 sur x au carré حتى هي dérivable على نفس المجال sur المجال 0 plus l'infini. داكور؟ دونك حنا بينا ان هذه قابله للاشتقاق وبينا ان هذه حتى هي قابله للاشتقاق. واحد سي اون فونكسيون كونستانت يعني داله ثابته حتى هي قابله للاشتقاق. اذا شنو كنقولوا؟ دونك اف اي ديريفابل اولا اف قابله للاشتقاق ديريفابل سور 0 بلس لانفيني. كاينين بعض التلاميذ كيسولوني كيقول لي استاذ راه كنخرج وفي الاخر الاستاذ ما كيعطينيش النقطه. بيان سير ما عندكش النقطه، ملي كيقول لك انا احسب جي بريم راه ماشي انت كتجي دير جي بريم ولا تحسب المشتقه ديريكتومون، خصك تبينها بعدا قابله للاشتقاق. يفو مونطري كو جي اي ديريفابل قبل ما تحسب لا ديريفا ديالها. دونك دابا اون فوا بيناها ديريفابل اولا قابله للاشتقاق هنا نمشيو نحسبوا الداله المشتقه. سي بون نجيو نقولوا جي بريم دو اكس جي. دونك هاد القضيه هاد بالعربيه نحيدوها. دونك جي بريم ايت ايكال غنشوفوا جي المشتقه ديال واحد هي 0 داكور والمشتقه ديال ناقص واحد على اكس او كاري. شنو هي المشتقه ديال واحد على اكس او كاري؟ شوفوا معايا هنا نديرو ان تي رابيل باش يجي يجيكم داكشي ساهل. شنو هي واحد على اكس او كاري؟ داكور هي شنو هي x à la puissance moins 2. إذا البريم ديال هذه راه هي البريم ديال هذه. وشنو هي البريم ديال هذه؟ x au carré بريم غنضبطو هاد ليكسبوزون هي moins 2 فاش في x بريم فوا x moins 2 moins 1. اشنو طبقنا هذه x à la puissance n بريم اللي هي n فوا x بريم فوا x à la puissance n moins 1 اللي هي كتعطينا هي n فوا x على بيسونس n موان 1. علاش؟ باسكو x بريم est égal à 1. غنجيو نعوضو هنا. دونك موان عندنا ديجا هاد لو موان مع هاد لو موان اش غيولي؟ بلوس اش جوج x بريم هي واحد سور x على بيسونس 3. علاش؟ لأن شوفو هادي شحال هي موان 2 فوا x بريم هي شحال في واحد x على بيسونس موان 3 غتهبط لتحت تولي x على بيسونس 3. داكشي علاش درنا هنا بلوس 2 x على بيسونس 3 حيت ديجا عندنا واحد لو موان بلوس ماتنون لا ديريفي ديال الان. الديريفي ديال الان شفناها في الدرس هي واحد على x. دونك جي بريم هي شحال؟ هي جوج على x او كوب زائد واحد على x. إلا بغينا نديرو توحيد المقام شكون هو المقام الوحيد هو x على بيسونس 3. دونك غتبقى لنا جوج. فاش غنضربو x باش تولي x على بيسونس 3 x او كاري حتى الفوق في x او كاري. x او كاري في واحد هي x او كاري. دونك هذه هي جي بريم. وما ننساوش كالكو سوا x كينتمي لمجموع التعريف اللي عطاونا 0 بلس لانفيني 0 مفتوح.
j'avais donné le tableau de variation de G. شنو هو الطابلو de variation de G؟ يعني جدول التغيرات، يعني امتى دالة تزايدية وامتى تناقصية. يعني شنو خصنا نمشيو نشوفو إشارة جي بريم باش نعرفو التغيرات ديال جي. خصنا نشوفو إشارة جي بريم. دونك غادي نشوفو هنايا في هذا المجال كيفاش دايرة إكس موجبة قطعا. إكس أكبر قطعا من زيرو، متفقين ولا لا؟ حيت المجال هو زيرو بلس لانفيني. دونك المقام كي داير إكس على بيسونس 3 حتى هو يبقى موجب قطعا. وكيدير البسط 2 بلس إكس أو كاري حتى هو موجب قطعا، أو كاع أكبر من جوج باسكو عندنا إكس كبر من زيرو. دونك عندنا شوف البسط موجب والمقام موجب، يعني موجب على موجب كيبقى موجب. دونك أنا مونطري كو كيل كو سوا إكس أبارتونون أ زيرو بلس لانفيني كي دايره جي بريم elle est strictement positive. وكي دي جي بريم strictement positive يعني جي تزايدية قطعا أو لا strictement croissante sur 0 plus l'infini. دونك غادي نديروها هنايا باش نكتبو طابلو دو فارياسيون. غادي نديروه هنايا شوفوا معايا طابلو دو فارياسيون غادي يكون بحال هكذا. هاك كنديرو هنايا المتغير عندنا هو إكس وكنديرو هنا مجموعة التعريف. شنو هي مجموعة التعريف اللي عطاوني؟ زيرو حتى بلس لانفيني. ونردو البال زيرو كيفاش داير؟ خارج. دونك كنديرو جوج ديال لي طري يعني فالور انترديت. كنقلبو هنا شنو كاين؟ اف بريم هذا جي. دونك جي بريم وهنا جي. هنا كنشوفو إشارة ديال جي بريم وهنا كنشوفو التغيرات ديال جي. كيفاش بينا جي بريم؟ مي الله بيناها كي دايره موجبه قطعا، يعني كنجيو هنا كنديرو واحد زائد. الا كانت جي بريم موجبه يعني جي كيفاش دايره تزايديه. سي بون. هنا دابا بينا جوج التغيرات يكفي اننا نبينو من بعد نقدروا نعمرو من بعد باسكو شنو قالوا لنا؟ قالنا عندنا جدول التغيرات نقدروا ما نديروش لي ليميت. داكور؟ حيت من بعد جايين السؤال اللي من بعد كيقول لك جبد لي ليميت 0 بلس وليميت بلس لانفيني. جوسكا مانتنون نخليو لهم بحال هكا. مروا السؤال واحد بي او لا واحد با اش قال لنا؟ كالكولي جي دو 1 اي ان ديدوير لو سين دو جي، او لا احسب جي لواحد ثم استنتج اشارات الداله جي. دونك اول حاجه اش غنديرو؟ غنمشيو نحسبو الصوره ديال واحد بالداله جي لواحد. دونك انا كتبت لكم تما ليكسبرسيون ديال جي او التعبير ديال الداله جي. غنعوضو اكس بواحد. دونك واحد ناقص واحد سور اكس او كاري واحد على واحد او كاري زائد ln دو 1. دونك est égal واحد ناقص واحد على واحد هي واحد بلس ln دو 1 كيف شفنا في الدرس ln ديال واحد ديما هي زيرو. دونك اش بقى لينا؟ واحد ناقص واحد زيرو زائد زيرو كتبقى هي زيرو. دونك شنو بينا؟ ان جي لواحد هي زيرو. فوالا. شنو قالك دابا؟ قال لنا كيستنتج الاشاره ديال الجي انطلاقا من هذه الصوره هذه. لا لاحظتوا معنا جي لواحد قلنا هي زيرو. دونك فين كاينه واحد هنا؟ الا حطينا القيم ديال اكس واحد، شوفوا لاحظوا معايا راه جات هنا بحال زيرو هنا تكون واحد، والجي لواحد هي زيرو. شوف جي لواحد طق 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 تكون هاد الزيرو هنا، ياك ولا لا؟ دونك هاي الصوره ديال واحد بالداله جي هي زيرو. دونك شوفوا معايا الداله جي هنا، لاحظوا معايا جايه من التحت وغادا غادا شويه كتوجي زيرو، من بعد كتفوت زيرو كتطلع. يعني في هذا المجال كيفاش دايره؟ باقا تحت زيرو. شوف ديما تحت زيرو، نعطيوهم تحت زيرو، واحد شويه فاش قطعت زيرو فوق منه طلعات فوق منه. في هذا الجدول انا كنوضح لكم كيفاش. دونك واش بانت لكم الاشاره ديال الجي؟ يعني شوف في هذا المجال من زيرو حتى لواحد كيفاش دايره؟ الجي راه بقات ديما تحت هذا الزيرو، ولكن اون فوا كنوليو من واحد حتى لبلس لانفيني فاتت الزيرو. دونك نقدروا دابا نديرو جدول الاشاره ديال الجي فاسيلمون، اللي هو يكون اكس هو المتغير، وهنا بدينا كنحطوا جدول اولا كنحطوا مجموع التعريف اللي هو زيرو بلس لانفيني مع زيرو ما نساوهاش فالور انترديت، وهنا
جي دو اكس كتهمنا الاشاره ديال جي داكور ونحطو واحد هنايا اشنو بينا بلي جي لي واحد كتساوي زيرو دونك كتنعادم فيها حسب هذا الجدول هذا شنو بينا اننا من زيرو لواحد راه جي تحت من زيرو يعني الا كان تحت من زيرو شنو سالبه و من واحد للفوق راه طلعت فوق الزيرو يعني غادي تكون موجبه. دوزو للجزء الثاني ديال التمرين غادي نحسبو لا ليميت لوغسك اكس طون فير زيرو بلس ديال اف دو اكس من بعد نعطيو انتربريتاسيون غرافيك اولا تأويل الهندسي. دونك اول حاجه غنمشي لها هي كاين دي بروف كيكتبو ليميت لوغسك اكس طون فير زيرو بلس وكاين اخرين كيقولوا لا ما ديرش ليا زيرو بلس ولا زيرو موان دير ليا اكس طون فير زيرو مع اكس سوبيريور ا زيرو. هذه هي الصيغه اللي كيبغيو لي بروف اكثريه ديال لي بروف كيقول لك دير لي هذه. كاين دي بروف كيقبلوا هذه ولكن الا درتي هذه كيقبلوها جميعا. دونك انا كنقول لكم حاولوا ديروا هذه غير باش تربحوا الوقت انا كندير زيرو بلس ولا زيرو موان داكور. دونك غنحسبوا دابا زيرو بلس لا ليميت en زيرو بلس ديال اف دو اكس اف دو اكس هي واحد زائد ln دو اكس لو تو او كاري بلس 1 sur x carré. Donc on a exposé la ligne, on a exposé la ligne pour on a la limite lorsque x tend vers 0 plus ديال غنبداو غير هذه بوحدها من بعد نديرو لها الكاري ديال 1 بلس ln دو x هي شحال؟ في الدرس عندنا ln دو x lorsque x tend vers 0 plus هي موان لانفيني بلس 1 هي كتبقى موان لانفيني. علاش؟ حيت هذه بوحدها كتمشي لموان لانفيني داكور. دونك لا ليميت لوغسك اكس طون فير 0 بلس حنا مبغيناش هذه بغينا الكاري ديالها. دونك هذه ليميت او كاري دونك هي بقيناها اون موان لانفيني دونك الكاري ديالها غيكون بلس لانفيني حيت موان لانفيني فوا موان لانفيني هي بلس لانفيني داكور. شحال واحد كيقول لي راه موان لانفيني في لانفيني راه فورم انديتيرميني. عندنا 4 ديال لي فورم انديتيرميني غنشرحهم هنا هما. عندنا زيرو على زيرو وعندنا لانف سور لانف وعندنا زيرو فوا لانفيني والاخرى عندنا هي بلس لانفيني موان لانفيني داكور. لانفيني فوا لانفيني سي با اون فورم ديتيرميني ماشي شكل غير محدد. لانفيني في لانفيني كيعطينا لانفيني على حساب لو سين ديال لي زانفيني. يعني كانت لانفيني و لانفيني عندهم نفس الاشاره يمشي بلس لانفيني. لانفيني فوا لانفيني عندهم اشارتين مختلفتين كتمشي موان لانفيني داكور. دونك حنا يلاه دابا حسبنا هذه كتمشي بلس لانفيني بقات لنا هذه اي اون ا limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال 1 sur x au carré هذه par défaut هذه معروفه هي بلس لانفيني 1 sur 0 بلس هي بلس لانفيني. دونك بينا ان هذه كتمشي بلس لانفيني وهذه حتى هي كتمشي بلس لانفيني دونك المجموع ديال بلس 9 بلس 9 هي بلس لانفيني. دونك غنجيو نقولو دونك la limite lorsque x tend vers 0 plus المجموع ديالهم هو f de x est égal plus l'infini. دابا بغا التأويل الهندسي اولا لانتربريتاسيون غرافيك. كنعرفو حنايا نعطيو واحد التذكير كنعرفو بلي ملي كتكون عندنا لا ليميت لوغسك x طون فير واحد العدد a ديال f de x خرج لنا بلوز او موان لانفيني. اش كنقولو؟ كنقولو في لانتربريتاسيون كنقولو بلي عندنا CF admet كنقولو CF admet une asymptote qui est verticale. Asymptote verticale d'équation x est égal à a هذا اللي كيقول لي x باش او فوازيناج ديال هاد لانفيني اللي لقينا. دونك الا كانت بلس لانفيني كنقولوا او فوازيناج بلس لانفيني كانت موان لانفيني كنقولوا او فوازيناج دو موان لانفيني او فوازيناج دو بلوز او موان لانفيني على حسب داكشي اللي لقينا. دونك بالعربيه كنقولوا عندنا مقارب اولا كنقولوا سي اف
يقبل مقاربا عموديا معادلته x كتساوي a فين بجوار بلوز او موان لانفيني على حسب لانفيني ديال القيمة. دونك نرجعو للتمرين ديالنا. إلا بغينا نطبقو هذا تذكير سي ان غابيل، هذا اللي بالزرق تذكير غابيل. دونك إلا بغينا نطبقو الغابيل ديال لو كور هنا اش كنقولو؟ وي عندنا ا هو هذا وهنا لانفيني، كنقولو بلي عندنا اسيمبتوت فيرتيكال d'équation x égale 0 au voisinage de plus l'infini. Voilà. Le CF admet une asymptote verticale d'équation x est égal à 0 au voisinage de l'infini plus l'infini. Donc là, bien, oralement, on va dire CF يقبل مقاربا عموديا باش معادلته x égale 0 بجوار plus l'infini. دابا نشوفوا لا كيسيون بي في الجزء الثاني. لا ليميت ديال f de x en plus l'infini من بعد قال لك استنتجوا لنا لا برانش انفيني. يعني نحسبوا دابا لا ليميت en plus l'infini ونستنتجوا الفرع اللانهائي. نبداو بعدا بلا ليميت. on a la limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x est égale la limite lorsque x tend vers plus l'infini, tu as f de x, tu vois, 1 plus ln de x le tout au carré plus 1 sur x au carré. Donc d'abord غنمشيو نحسبوا وحده بوحده بحال اللي درنا قبيله في 0 بلس. دونك نبداو بهذه ومن بعد نديرو لها الكاري وندوزو لهذه. On a limite lorsque x tend vers plus l'infini de 1 plus ln de x est égal à شحال؟ كنعرفوا ln كتمشي plus l'infini lorsque x tend vers plus l'infini. Plus 1 غتبقى plus l'infini. إلا كانت 1 plus ln كتمشي plus l'infini دونك الكاري ديالها حتى هو غيمشي plus l'infini. غنجيو نكتبو دونك لا ليميت اللي كتمشي x كتقول زائد ما لا نهاية ديال اش؟ ديال 1 بلس ln. هاد المرة نديرو الكاري. إلا كتمشي بلس لانفيني حتى الكاري ديالها غيمشي بلس لانفيني. هنا خرجنا الجزء الأول من النهاية. دونك يلاه جبناه. غنمشيو دابا للثاني. الثاني واضح. on a limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال 1 sur x carré. هادي بلا ما نوضحوها بزاف هي صغيرة. هاد واحد على الانفيني هو زيرو. دونك جبدنا الجزء الثاني من النهاية. دونك هادي كتمشي بلس لانفيني وهادي كتمشي لزيرو. دونك الجمع ديالهم هو بلس لانفيني بلس زيرو هي بلس لانفيني. دونك لا ليميت lorsque x tend vers plus l'infini ديال f de x هي plus l'infini. دابا غادي نعرفو علاش قالوا لي نستنتج لا برانش انفيني. انا فاش حطيت التمرين نورمالمون التمرين كيقول لك حسب عاوتاني اف دو اكس على اكس، ولكن انا قلت لك استنتج الفرع اللانهائي باش تعرف علاش. باسكو في الدرس ديال الفروع اللانهائيه ملي كنحسبوا الليميت اون بلوس لانفيني ديال اف دو اكس وخرجت لنا حتى هي لانفيني كنمشيو نحسبوا لي موراها اف دو اكس سور اكس. داكور فديك لانفيني. دونك ملي كتخرج لنا لانفيني ملي كيكون هنا لانفيني وهنا لانفيني كنمشيو نحسبوا اوتوماتيكمون اف دو اكس سور اكس في هذيك لانفيني بيان سور اللي هي بلوس لانفيني. في الدرس ديال الفروع اللانهائيه عندنا بزاف، سواء كتخرج زيرو سواء كتخرج لانفيني سواء كتخرج واحد العدد اللي كيخالف زيرو. دونك تقدروا نرجعوا للدرس ديال الفروع اللانهائيه باش تشوفوا كل حاله على حده. داكور نكملوا التمرين ديالنا. نجيو ليميت لوغسكو اكس تون فير بلوس لانفيني ديال اف دو اكس سور اكس. اف دو اكس عندنا هي هذه. دونك 1 plus ln de x au carré plus 1 sur x carré
le tout sur x. هذه هذه de x à x نكملو est égal. La limite lorsque x tend vers plus l'infini هاد نقسموه هذه على x زائد هذه على x. دونك غتولي لنا هي واحد زائد ln de x au carré le tout sur x plus 1 sur x carré sur x هي 1 sur x à la puissance 3. C'est bon. دونك هذه غادي نمشيو نشوفوا لا ليميت. كتبان لنا ديك اللي من الجهه ساهله، هذه كتمشي للزيرو. علاش؟ حيت الليميت غادي تولي واحد على الانفيني غتمشي للزيرو. هنا فين كاينه الخدمه. دونك نديرو المساوي هنايا est égal limite lorsque x tend vers plus l'infini. هذه نحاولوا نشروها تتولي لنا واحد زائد دو فوا ln de x متطابقه هامه زائد ln كاري de x هادشي كامل على x زائد واحد على x au cube. نجيو هنايا نحيدو هادشي باش نخدمو على خاطرنا. دونك اون دابا غنفرقوها بشويه بشويه، اللي غنبداو بشويه بشويه نفرقوها. اون هادي نبداو بوحده بوحده 1 بلس 2 ln de x plus ln carré de x sur x est égal la limite lorsque x tend vers plus l'infini. غنفرقوها واحد على x زائد على هادي زائد على هادي واحد على x زائد دو فوا ln x sur x زائد ln carré de x sur x. لاحظوا معنا هذه فين كتمشي en plus l'infini limite en plus l'infini ديال 1 sur x واضحه كتمشي لزيرو. وفي الدرس ديالنا في ln de x sur x حتى هي كتمشي لزيرو في بلس l'infini. دونك limite وعندنا هذه كيف قلنا ln de x sur x est égal à 0 وضحناها في الدرس. دونك إلا ضربتيها بجوج كتبقى 0. المشكل اللي عندنا هو هذا. هنا فين غادي نلقاو واحد بيتي بروبليم. هنا خصنا نخدمو شويه الدماغ. دونك انا لا ليميت لاحظتوا في لي ليميت كيبغيو الاساتذه كيبغيوك ديما تفرقها. يعني في لا ريداكسيون ملي كنكونوا في ورقه التحرير خاص فريمون لا ليميت تفرقها مزيان ماشي تجي تزرب عليها، حيت كاينين شي تلاميذ كيزربوا عليها داكشي علاش ما كياخذوش النقطه كامله. بقاو معنا هنا. دونك لا ليميت لوغسكو x tend vers plus l'infini شوفوا معايا ديال هذيك ln au carré de x sur x. ردوا البال ln carré de x راه كتخالف لينا ln ديال x au carré. ردوا البال هذه لا سي ان رابيل راه ماشي هذه ln carré de x يعني لا فونكسيون ln اللي خدات الكاري. مي هنا الكاري واخدها غير x ln x au carré هي دو فوا ln x. سي بون. نرجعوا لا ليميت ديالنا est égal limite lorsque x tend vers plus l'infini. هذه غنحاولوا نردوها بحال هذه ديال الدرس. شوفوا معايا مزيان هذه او كاري بغينا كلشي نردوه او كاري. بغينا نديرو واحد الحاجه شي كامله او كاري. هي شحال؟ الفوقانيه غنديرو الان باسكو هي ديجا او كاري. لتحت شنو غادي نديرو باش تولي كاري؟ بحال عندنا اكس شنو خصنا نديرو هنا لتحت؟ نديرو لاحظتوا هي غاسين دو اكس. علاش غاسين دو اكس؟ باش الا خدات الكاري يلاه غتولي اكس. سي بون. فوالا باقي حد الان هذه ما كتشبهش لنا لهذه. باش تشبه خصها تكون الفوق غاسين بلاصه اكس خصها تكون غاسين دو اكس. فوالا. وشنو هي الان ديال غاسين دو اكس؟ لاحظوا معايا راه هي الان درناها في لو كور. اكس غاسين دو اكس هي اكس على بيسونس واحد على جوج، وحسب الدرس ديال ln x على بيسونس n هي n ln x. يعني غنهبطوا هاد ليكسبوزون تحت تولي واحد على جوج ln دو x. دونك شوفوا معايا هذا غير تذكير باش نبينو هنا ln غاسين دو x. شوف خصنا نضربو في ان دومي لداخل، خصنا نضربو في ان دومي. ولكن إلا ضربنا في ان دومي وباش نحافظوا على التساوي نحافظوا على المتساويه خصنا نضربو في جوج. قسمتي على جوج خصك تضرب في جوج باش ما تغير والو.
دونك كملوا معايا. est égal la limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال اش؟ ضربوا هنا في جوج ونضربوا في ان دومي بحال ما درنا والو. ln de x sur racine de x. لاحظتوا معايا هنا بحال ما درنا والو، ضربنا جوج ضربنا ان دومي. داكور؟ نكملوا هنايا. غنجيو هنا عاوتاني ايت ايكال. دونك تبعوا معايا حنا فين وصلنا؟ وصلنا لهاد لا ليميت lorsque x tend vers plus l'infini ديال اش؟ دو فوا. شوف غنخليو هاد دو. فوالا غنجيو هنا. اشنا هي ان دومي ال ان دو اكس؟ راه لاحظتوا هاد التمرين، هاد لا كيسيون بالضبط هي اللي فيها الخدمه في التمرين كامل. دونك لاحظوا غير ركزوا معايا في هاد لا كيسيون هادي. دونك غنعوضوا، شوفوا معايا مزيان، غنعوضوا هي ان دومي ال ان دو اكس باش نعوضوها ب ال ان راسين دو اكس. دونك هاد ان دومي ال ان دو اكس غنعوضوها باش ال ان ديال الراسين دو اكس. دونك بقات جوج و ال ان راسين دو اكس وبقى لنا واحد لتحت راسين دو اكس. لاحظوا معايا دابا الدراري بينا شي حاجه كتشبه هادي. متفقين معايا ولا لا؟ ال ان ديال واحد الحاجه على نفس الحاجه ln de racine de x sur racine de x. Or, في الدرس راه ها اللي عندنا ln en plus l'infini de ln de x sur x هي زيرو. كاين تلاميذ اللي كيجي كيزرب عليها كيقول لك هذه هي ايكالا زيرو. لا، كاين بروف اللي قبلها، ولكن كاين دي بروف ما كيقبلوهاش. ولكن انا ملي كنخدم مع التلاميذ ديالي كنوريهم طريقه باش يتعاملوا مع اصعب مصحح كاين في المغرب. دونك هذه اش غنديروا ليها؟ تغيير ومتغير. اش كنديرو؟ نضع اولا اون بوز كرونت اكس هي راسين دو اكس. سي بون. الا كان عندنا اكس كيمشي لبلوس لانفيني، راسين دو اكس فين تمشي؟ اللي هي كرونت اكس. الا كانت بلوس لانفيني راسين ديال بلوس لانفيني راه حتى هي بلوس لانفيني، حتى كرونت اكس كتمشي لبلوس لانفيني. داكور؟ دونك هاد لا ليميت elle devient quoi؟ غيتبدل المتغير بلاصه بيتيت اكس راه كرونت اكس. قلنا كرونت اكس هو كيمشي لبلوس لانفيني. هاد جوج ما غتبدلش، ولكن قلنا راسين دو اكس غنعوضوها باش بالتغيير المتغير اللي حطينا هو كرونت اكس سور اكس. هنا مصحح غادي يقول لك فوالا التلميذ لقى لي هاد العلاقه بالضبط. ها هي لقيناها هي هادي، وهادي هي شحال؟ دو فوا زيرو هي زيرو. انا نشوفكم واش تبعتوا معايا ولا لا. نمشيو بشويه بشويه. دونك هنا فين وصلنا؟ وصلنا اف دو اكس سور اكس هادي بلوس هادي. جينا هنا بدينا غير بهادي، هادي بوحدها فيها الصداع. دونك دابا فرقناها. هادي عرفنا كتمشي لزيرو، قلنا هادي كتمشي لزيرو، وقفنا عند هادي اللي شويه صعيبه حتى هي بيناها كتمشي لزيرو. دونك اشنو بينا؟ هادي زيرو، هادي زيرو، هادي زيرو. دونك هادي كامله كتمشي لزيرو. دونك كنجيو هنا كنقولو دونك لا ليميت لوغسكو اكس طون فير بلوس لانفيني ديال اش؟ 1 بلوس دو فوا ln de x plus ln carré de x sur x est égal à 0. لاحظتوا معايا راه يلاه بينا هاد الطرف، هاد الطرف الاول هو كيمشي للزيرو، بقى لنا الثاني سي ايفيدون ساهل، واحد على لانفيني هو زيرو. سي بون. دونك نحيدو هادشي باش نكملو. Et comme et on a limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال الطرف الثاني اللي باقي ما شفناش ديال 1 sur x au cube est égal حتى هو 0. دونك اشنو بينا؟ بينا ان هذه كتمشي لزيرو، وبينا ان هذه حتى هي كتمشي لزيرو. دونك المجموع كامل اللي هو اف دو اكس سور اكس كيمشي لزيرو. غنعاود نقول لها رمارك راه هاد السؤال بالضبط راه هو اصعب ما كاين في هاد التمرين، اما من بعد كلشي كيخرج بوحدو. سي بون. دونك كنجيو كنقولو انسي اولا فينالمون
la limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال هادشي بلس هادي اللي هي 1 2 fois ln de x plus ln carré de x le tout sur x plus 1 sur x au cube est égal 0. شنو هي هادي؟ هادي راه f de x sur x. هادي هي f de x sur x. بون غنجيو هنا. لاحظتوا سؤال واحد بصح حنا السبوره 3 فوا. دونك إذا لا limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x sur x est égal 0. دابا غنستنتجو الفرع اللانهائي. فوالا شنو قلنا؟ وصلنا f de x sur x يمشي 0. دونك فروع اللانهائيه نديرو واحد التذكير. ملي كتكون عندنا ليميت اون بلس لانفيني ديال f de x كتخرج لانفيني اوتوماتيكمون كنمشيو نحسبو f de x sur x. فاش؟ بيان سور في ديك لانفيني هنا كاين قلنا كيمشيو ثلاثه الحالات سوا زيرو سوا لانف سوا واحد ا ديفيرون دو زيرو. حنا فين طحنا؟ f de x sur x طحنا في زيرو. هنا اش كيقول لنا الفرع اللانهائي؟ ان السي اف تقبل الفرعا مشلجميا في اتجاه محور الافاصيل. داكور؟ في اتجاه محور الافاصيل. دونك نجي نقولوا ان سي اف اولا عندنا اون برانش parabolique de direction dans la direction de OX. شنو هو OX؟ هو l'axe des abscisses. OX اولا direction des axes de l'axe des abscisses. اولا كنقولوا فرع شلجمي في اتجاه محور الأفاصيل. هذا هو الجواب ديال السؤال. لانفيني حنا دابا في التمارين ديالنا عندنا زيرو هذا هو الحل. إلا كان لانفيني غترجعوا للدرس ديال الفروع اللانهائية راني درتو، ولكن ما فيها باس نقولوا لانفيني كتكون فرع شلجمي في اتجاه محور الأراتيل. وهنا راه عندنا ثلاثة الحالات خصنا نمشيو نحسبوا f de x moins ax. إلا خرج زيرو حاجة أخرى، إلا خرج لانفيني حاجة أخرى، وإلا خرج b عندنا حالة أخرى. جو فوز انفيت تشوفوا الدرس ديال الفروع اللانهائية اللي ديجا درتو. نمروا السؤال جوج ديال تحسبوا المشتقة ديال اف. كيف قلت لكم قبل ما نحسبوا المشتقة خصنا نبينوا اف قابلة للاشتقاق. هنا ندير معكم اوغالمون. شوفوا معايا اف 1 بلس ln de x de tout carré بلس 1 sur x carré. ها كيفاش كنكتبوها؟ عندنا الدالة واحد زائد ln x قابلة للاشتقاق على 0 بلس لانفيني، لأن ln قابلة للاشتقاق على 0 بلس لانفيني. دونك الكاري ديالها كيبقى قابل للاشتقاق. وعندنا الدالة واحد على x كاري راه قابلة للاشتقاق على 0 بلس لانفيني. كنقولوا دونك f حتى هي قابلة للاشتقاق على 0 بلس لانفيني كمجموع دالتين قابلتين للاشتقاق على 0 بلس لانفيني. ها باش ما نضيعوش الوقت، المهم هاد الهضره اللي قلنا خصها تكتب ضروري. حنا غنجي باش نربحو الوقت ونحسبو ديريكتومون اف بريم. اون اف بريم دو اكس est égal اف بريم. غنجيو نديرو البريم ديال هادي. شنو هو البريم ديال واحد الداله على بيسونس؟ شنو هي؟ غادي نطبقو اف على بيسونس ان بريم هي ان فوا اف بريم فوا اف على بيسونس ان موان 1. غنطبقوها هادي حتى هادي او كار. دونك إلا طبقناها ان عندنا هي جوج غنحطو جوج فوا البريم ديال هادي. شنو هي البريم ديال هادي؟ 0 بلس 1 سور اكس. دونك غنحطو ديريكتومون 1 سور اكس حيت هي البريم ديال هادي اللي داخل فوا هادي على بيسونس ان موان 1. دونك هادي على بيسونس جوج ناقص واحد هي واحد بلس ln دو اكس على بيسونس 1 هي نفسها. داكور؟ بلس البريم ديال هادي راه درناه في لي كيسيون الاولين هي ناقص جوج على اكس على بيسونس 3. دونك غنديرها بالزربان. شوف 1 اكس او كاري هي اكس على بيسونس موان 2. دونك البريم ديال هادي راه هو البريم ديال هادي
والبريم ديال هادي غادي نطبقو فيه إكس على بيسونس إن، نهبطو هنا هي موان دو فوا إكس بريم فوا إكس إن موان زان هي موان دو إكس بريم هي واحد فوا إكس على بيسونس موان تروا، غتهبط لتحت باش تولي إكس بيسونس تروا. داكشي علاش أنا جيت عوضت على ديريكتومون، ولكن راه خرجناها قبل. فوالا إيت إيكال حنا كنخرجو ولكن كنردو البال، راه خصنا نبينوها على هاد الشكل دو فوا جي دو إكس سور إكس. حنا غاديين كنبسطو ولكن عينينا على هادي، و جي دو إكس راه كتبتها لكم هنا، كتبتها هنا باش مرة نطلبو عليها. إيت إيكال دو fois 1 fois 1 plus ln de x, le tout sur x, moins 2 sur x à la puissance 3. D'accord? Donc, je vais dire. Donc, on va dire de g de x sur x. On va dire g de x في هذا الحساب. g de x غادي يكون باش تبان. Donc, est égal. لاحظوا معايا اش غادي نديرو هنايا؟ عندنا جوج كيتعاود. On met en facteur jauge, on a 1 sur 1 fois ln de x plus ln x sur x moins 1 sur x à la puissance 3. Voilà, donc هذه g de x sur x donc, est égal 2 fois 1 sur x, d'accord, 1 sur x plus ln x sur x moins 1 sur x à la puissance 3. لاحظتوا هنايا x كيتعاود بزاف المرات، نحاولوا نخرجوه غير واحد، غتبقى جوج على x فاكتور اشنو بقى هنا؟ بقى واحد بلس ln دو x وهنا موان 1 sur x au carré. داكور؟ لاحظتوا معايا هادي شناهي هادي؟ شوفوا معايا هادي واش هي g de x هي g de x donc est égal 2 fois g de x sur x. Ce qu'il fallait démontrer وهذه هي f' اللي كنقلبوا عليها bien sûr quel que soit x appartenant à 0 plus l'infini. Donc d'abord كيف بينا ان f' de x est égal à 2 fois g de x sur x قالوا لنا جبدوا لو طابلو دو فارياسيون اولا جدول التغيرات. دونك باش نديرو التغيرات ديال اف خصنا ندرسو الاشاره ديال اف بريم فاش في هذا المجال 0 بلس لانفيني عندنا جي دو اكس سور اكس. دونك خصنا نقلبو على الاشاره ديال هذه. او حنا في الاول بينا الاشاره ديال جي دو اكس، متفقين ولا لا؟ اشنو هي الاشاره ديال جي دو اكس؟ حسب الاسئله السابقه بينا ان اكس هنا جي دو اكس هنا 0 بلس لانفيني بينها جي لواحد هي 0 بينها وبينها هنا نيجاتيف وهنا بوزيتيف بينها سالبه من 0 لواحد وموجبه من 1 بلس لانفيني. متفقين معايا ولا لا؟ هذه جي دو اكس هذا داكور. هذا هو اللي بينا قبل. دابا غرضنا ان نبينو الاشاره اللي هذه كامله. دونك غادي نحاولو نديرو واحد الجدول اشاره بوحدو هنا. شوفوا معايا مزيان x bien sûr كنديرو من 0 حتى بلس لانفيني 0 ما يمكنش وغنديرو جي دو x بوحدها بينها انها سالبه من 0 حتى لواحد ولكن موجبه من 1 بلس لانفيني. دابا غرضنا نبينو الاشاره كامله. دونك غنديرو حتى ديال x. x كيفاش دايره من 0 بلس لانفيني؟ راه هي بوزيتيف ديما بوزيتيف حيت عندنا x راه من 0 بلس لانفيني. دونك إلا كانت هذه بوزيتيف وهذه بوزيتيف راه كلشي بوزيتيف إذا غادي نشوفو دابا الإشارة ديال اف بريم حيت اف بريم هي شحال؟ راه هي جي دو اكس سور اكس فوا 2 بيان سور 2 ماشي مشكل حيت عدد موجب. دونك شوفو معايا هنا كيفاش دايرة من 0 حتى لواحد اف بريم سالب على موجب فهو سالب وهنايا جي دو اكس سور اكس دايرة موجب على موجب دونك موجب. داكور. إذا عرفنا الإشارة ديال اف بريم. دونك دابا اش غنمشيو نشوفو التغيرات ديال اف.
إلا كانت اف بريم سالبة من 0 ل 1 دونك غادي تكون اف ناقصية أو اف بريم موجبة إذا اف غادي تكون تزايدية. هذا هو طابلو دو فارياسيون ديال اف. غنمشيو دابا للسؤال ما قبل الأخير، يعني هو السؤال قبل الإنشاء ديال سي اف. قال لك مونطري كو quel que soit x appartenant à 0 plus l'infini عندنا f de x كيفاش دايره كبر من أو يساوي جوج. فوالا دونك يعني بحال قالوا لنا مونطري كو اف هي القيمة أو جوج هي القيمة الدنوية ديال اف، يعني جوج هي لا فالور مينيمال ديال اف، يعني كاع لي فالور ديال اف كبر من جوج، يعني جوج هي القيمة الدنوية أو لا فالور مينيمال. لاحظتوا معايا هنا في الجوج التغيرات ديال اف، شوف اف كيفاش دايره جايه من الفوق غتهبط حتى لواحد القيمة دنوية وتعاود تطلع، يعني هذه على قال لك بينها راه هي جوج. غنمشيو نحسبو اشنا هي هذه نورمالمون. لا لاحظتوا منين جايه من واحد غنمشيو نحسبو اف دو ان الصورة ديالها بالدالة. إلا لقينا هي جوج دونك راه سالينا، دونك غنمشيو نحسبو اون كالكول f de 1. On a f de 1 est égal. On a f de 1 est égal. نعوضو في هاد الصيغة واحد زائد ln ديال واحد لو تو أو كاري بلوس واحد على واحد كاري هي واحد زائد ln ديال واحد حسب الدرس هي زيرو أو كاري زائد واحد على واحد راه هي واحد. واحد زائد زيرو واحد أو كاري هي واحد، دونك واحد زائد واحد دونك لقيناها هي جوج. اف لي واحد ايت ايكال دو، دونك بينا هنا هذه هي جوج. شوف الدالة كيفاش جاية غادي توشي في جوج وتعاود تطلع، يعني كتقيس القيمة الدنوية ديالها وكتطلع، يعني لو مينيموم ديالها هي جوج. يعني في كاع كيل كو سوا اكس من زيرو بلوس لانفيني راه اف ديما فوق منها. شوف اف ديما فوق من الجوج، داكور كتضرب في جوج وتعاود تطلع، يعني جوج هي القيمة الدنوية. دونك كنجيو هنا وكنقولو بلي دو est la valeur minimale ضروري تكتبوها لي de f sur quel intervalle? Sur 0 plus l'infini. Donc هذه l'interprétation ديالها بالماتhématique. Donc quel que soit x appartenant à 0 plus l'infini, f de x supérieur ou égal à 2. أولا نكتبوها بالعربية كنقولو جوج هي القيمة الدنوية للدالة f على المجال 0 plus l'infini. إذن مهما يكون x ينتمي 0 plus l'infini f de x supérieur ou égal à 2. غنمشيو لآخر سؤال هو الإنشاء. بغيتكم تردوا معايا البال مزيان في الإنشاء، ردوا معايا فيكم البال مزيان. دونك الإنشاء أول حاجة كنديرو كنحطو كاع لي ريزولطا اللي وصلنا لهم، الفروع اللانهائية، نشوفو المقاربات، نشوفو كلشي. دونك اشنو لقينا في الفروع اللانهائية؟ لقينا عندنا فرع شرجمي في اتجاه محور الأفاصيل. اشنو لقينا عاوتاني؟ عندنا مقارب عمودي بجوار بلوس لانفيني، المعادله ديالو هي اكس ايكال زيرو. دونك اول حاجه اشنا هو اكس ايكال زيرو؟ هو هذا المستقيم، ولكن حنا غرضنا ماشي في المستقيم كامل، غير في جوار بلوس لانفيني. دونك هي هاد لابارتي هادي. دونك غندير هذا بالاحمر، واخا غادي تمشي شويه الكحل مي بون راه هي هو خص يكون هو الكحل سي بون. هنا نديرو بالاحمر باش يبان راه هو المقارب اللي خص يكون مع الدالة، راه هو هذا هو المستقيم دو المعادلة x إيكال زيرو. دونك إلا كان مقارب يعني غادي يعاوننا باش نرسمو الدالة. نشوفو حاجة أخرى، نشوفو هادي f لواحد هي جوج. دونك عندنا واحد النقطة، واحد جوج هي، دونك إلا كانت هادي واحد جوج
دونك طق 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 هذه هي النقطة. كنعرفو بلي هاد النقطة غادي دوز لنا الدالة ديال الإحداثيات 1 2. هاهي شوف اف دو 1 إيكال 2. عارفين الدالة شي منين جاية؟ منين جاي هنا؟ هادي شنو؟ سي 0. وديجا حسبنا ليميت في 0 بلس ديال اف دو اكس حسبناها لقيناها هي بلس لانفيني، وحسبنا في بلس لانفيني ليميت ديال اف دو اكس حتى هي بلس لانفيني. دونك الداله كيفاش جايه؟ جايه من بلس لانفيني غادي تهبط القيمه الدنويه ديالها هكا وغتعاود تطلع لبلس لانفيني. سي بون؟ لكن لاحظوا معايا هنا شوف حيدو هاد اكس إيكال 0 نجيو من هاد الجهه باش ما يوصلناش في الانشاء. دونك شوف كيفاش غادي تجي. دونك عندنا مقاربه عموديه تجي الداله بحال هكا جايه من لانفيني هابطه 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 وغادي تمشي لهاد القيمه الدنويه ديالها وغتعاود تطلع. هنا فين كاين المشكل، واش غتطلع بحال هكا، واش غتطلع بحال هكا، واش غتطلع شي حاجه بطريقه. هنا فين كيلعبوا لينا غنحيدو هادشي باش نعرفو اكزاكتومون كيفاش غتطلع. هنا فاش كينعاوننا الفرع اللانهائي. اشنو قلنا على الفروع اللانهائيه؟ ان السي اف تقبل فرع شلجمي في اتجاه محور اش. واش الافاصيل الا كان الافاصيل غيشوف بحال هكا، الا كان الاراتيب غيطلع بحال هكا باش يشوف. لقينا ليميت ديال اف دو اكس سور اكس بلس لانفيني لقيناها هي 0. دونك فرع شلجمي في اتجاه محور الافاصيل يعني غيشوف من هاد الجهه. دونك شوفوا معايا هاي جيت هنا وغتطلع بحال هكا. لاحظوا معايا فرع شلجمي فين كيشوف محور الافاصيل. سي بون؟ كون لقينا ليميت اف دو اكس سور اكس هي بلس لانفيني ما تكونش الداله غتضرب في القيمه الدنويه ديالها وغتعاود تدور باش تشوف هنايا في محور الافاصيل، مي غادي تكمل بحال هكا. سي بون؟ ولكن الصواب هو اللي درنا في الاول، هو انها غادي تكمل طريقه بحال هكا وغتبقى تشوف في محور الافاصيل. سي بون؟ نتمنى ان هذا التمرين يكون نال الاعجاب ديالكم.